شوفوا الرجالة، شوفوا احنا ما الله غالب ما يبوسوش اليدين، احنا نستقبلوهم نسلموا عليهم. كون جا عندكم انتوما راهم يبوسوا في اليدين، اللي تبوسوا له رجليه. شوف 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 شوف، واعر واعر. تحياتي لك سيد الرايس.